صباح الجمال. الشياكة في البساطة، والبساطة قولا وفعلا، والبساطة والتواضع وجهان لعملة واحدة. يعني كل ما تبقى بسيط ومتواضع وبتتكلم كده براحتك وبفطرتك، وحاجة بسيطة كده في لبسك وفي طريقة تعاملك، حتى لو كان معاك ماديات كتير البس بسيط. الناس اللي بتأفور الأمور وتأفور الحكاية وتعقد الدنيا، خليكوا بسطة. البساطة مش في اللبس بس، البساطة في اللبس والميك اب اللي الستات بتحطه، وتقدير الأمور. الراجل اللي بيقدر الأمور بشكل مبالغ فيه وأفوره، الكلام المجاملة كتير قوي وكلام كتير قوي بالمجاملة عشان أبان إن أنا يعني بقدرك قوي، خير الكلام ما قل ودل. بنبان حقيقيين أكتر لما نقول كلام قليل في مكانه. كفاية برافو، كفاية أحسنت، كفاية أنت جميل، كفاية بصة حلوة فيها رضا. كل ما تبقى بسيط كل ما تبقى قعدتك حلوة، كل ما تبقى بسيط كل ما تبقى الناس راضية عنك وبتحبك، وربنا قبل الناس راضي عنك. تبقى على طبيعتك وبتبقى إنسان مريح، وانت كمان حاسس بالراحة جوه نفسك. كل ما الإنسانة بتبقى بسيطة وكلامها بسيط وعلى الفطرة، وبتقول كل اللي في قلبها على راحتها، وبتغلط وبتعترف بأخطائها. خليكوا بسطة حتى في اعترافكم بأخطائكم، احنا بشر وبنغلط. كل ما كان الانسان قريب كل ما بيهموش انه يعترف باخطائه، ما احنا بنغلط، ايه المشكله؟ وبنضحك كمان على ونتريق كمان على نفسنا، ايه المشكله؟ مفيهاش مشكله خالص على فكره، ده شيء جميل جدا ومريح للنفس. الانسان اللي بيأفور قوي حالاته وبيحاول يداري امور كتيره قوي ويكذب على الناس ويتظاهر بشكل تاني ويأفور المواضيع، بيبقى تعبان نفسيا من كتر الكذب والاقنعة اللي لابسها. خليكوا بسطة في أموركوا كلها فعلا وقولا، والشياكة حقيقي وبجد في البساطة، مش في المصاريف الكتيرة والافتعالات الكتيرة والهدايا. كل ما تزيد الهدية غلاوة في السعر، كل ما تزيد انت غلاوة في نفس البني آدم خالص، والله خالص. الإنسان المريح لو قدم وردة بتبقى مريحة جدا للنفس، لو قدم كلمة حلوة بيعبر بيها حلوة قوي للنفس. خليكوا بسطة في أموركوا وفي تعاملاتكوا وفي مصاريفكوا وفي دخلكوا، والخارج منكوا يبقى طبيعي، وخليكوا على طبيعتكوا قوي. بلاش افتعالات في الأمور، وبلاش نبان عكس ما إحنا، بلاش نمثل. التمثيل الكتير بيجيب عقد نفسية وأمراض نفسية. كل ما بنبقى على طبيعتنا أكتر، كل ما بنبقى اللي هو بيقولك صريح، انت صريح مع نفسك او انت متصالح مع نفسك، لانك انسان بسيط، بسيط في لبسك وكلامك وشياكة فعلا في البساطة. كل الامور لما تبقى بسيط فيها انت بتبقى رجل او ست شيك بسيطة وشيك. صباح الفل وصباح الجمال.